مفدي زكريا شاعر ومناضل جزائري كرس شعره لقضايا وطنه، فعرف بشاعر الثورة الجزائرية. خلد تاريخ بلده في إلياذة الجزائر التي بلغت 1000 بيت من الشعر، وكتب كلمات نشيد الجزائر الوطني. قال مفدي زكريا: نطق الرصاص فما يباح كلامه، وجرى القصاص فما يتاح ملامه، وقضى الزمان فلا مرد لحكمه، وجرى القضاء وتمت الأحكام، وسعت فرنسا للقيامة وانطوى يوم النشور وجفت الأقلام. والقابضون على البسيطة أفصحوا، والكون باح وقالت الأيام. السيف أصدق لهجة من أحرف كتبت، فكان بيانها الإبهام. والنار أصدق حجة فاكتب بها ما شئت تصعق عندها الأحلام. إن الصحائف للصفائح أمرها، والحبر حرب والكلام كلام. عز المكاتب في الحياة كتائب زحفت كأن جنودها الأعلام. خير المحافل في الزمان جحافل رفعت على وحداتها الأعلام. والحق والرشاش إن نطقا معا عنت الوجوه وخرت الأصنام. ما للقيامة في الجزائر أرعدت، فغدا لها في الخافقين غمام. لا تعجبوا فالدهر سجل دورة، ما للخطوب على الشعوب دوام. إن صاح في أرض الجزائر صائح لبته مصر وأدركته شآم. فعليك يا أرض الكرام تحية، وعليك يا أمة السلام سلام.